ودي عاجبك فيها ايه؟ شغلك ومعذبك وبتحلم بيها ليه؟ لو مش حاسه بهواك ودي عاجبك فيها ايه؟ شغلك ومعذبك بتحلم بيها ليه؟ لو مش حاسه بهواك بقى يعني اللي يجافيك ويعذب حبه فيك ده اللي بيحلف في عينيك وبتجري ودي عاجبك فيها ايه؟ شغلك ومعذبك وبتحلم بيها ليه؟ لو مش حاسه بهواك